تعالوا بينا بقى نتفرج ونشوف طريقة عمل جنب قطوع دوران باستخدام القواطيع الخشن والناعم. طيب أول حاجة هنبتدي نشتغل فيها هي القطاع الناعم. القطاع الناعم دوت هو اللي حضرتك بتبتدي تأسس عليه بقية الشغل كله. طبعا لازم التشريح يكون صغير بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، وما ينفعش ان انا اكبر التشريح عشان ما بوظش الكيرف الدوران ويكون في ايه زي نظام عضعضة ويكون في موجة. لازم الكيرف يتسرق بمعلمة كده، وكل ما التشريح بيكون صغير كل ما ده بيكون احسن للدوران. طبعا عدتهم كلها حاجة نضيفة من شركة هيلتي، وحاجة ناس من الاخر، وميزان ليزر من شركة هيلتي، وحاجة نضيفة يعني. هو هنا بقى بيثبت القطاع الناعم اللي على الارض. طبعا هو في فتحة برجل عاملينها معلمين على الارض، بس هو العلم مش ظاهر عندي بصراحة، انا مش شايفه، بس ماشي يعني. هو هنا بقى يبتدي يثبت. حلو، بص هو بيدي مسامير في الفواصل بتاعة البورسلين. مش عارف هو مخرمش ليه، بس ماشي يعني. بص بقى هنا ايه، بيحط الميزان ليزر تحت على الارض وبياخد لقطة على السقف. بص بياخد لقطة على يعني هو بيحط ميزان ليزر على على الناعم تحت بالظبط، على وش الناعم، وياخد لقطة كده، عمال يعلم كده لحد ما يخلص. ماشي، الله ينور عليك. هنا بقى بيشرح للسقف. بص هنا لما جه عدى، لما خد شريحة كبيرة قام قاسمها نصين. ليه؟ ان هو ما ينفعش تشتغل بشريحة كبيرة، ما انت لو اشتغلت بشريحة كبيرة هتيجي تلفها مش هتلف معاك احسن حاجة، فهتعمل مشكلة في الجبس. طيب هو هنا بقى يبتدي يقص الايه الاعواد الخشن اللي هيرصها في النص. حلو، هو بص بقى المعلم بقى مشغل دماغه، واللفة زي ما هي، وابتدى ايه يقطعها كلها مقاس واحد. هنا بقى بيبتدي يقسط القواطيع الخشن على 20 سنتي. طيب هو ليه ما قسطش على 60 ولا 40؟ لان ده كيرف دوران، يعني انت ده كيرف دوران، لازم تحط. كل ما بيكون الصاج اقرب كل ما ده بيكون افضل. ما ينفعش ترص ستينات، هتكون ضعيفة. فاهم قصدي ايه؟ لازم القواطيع بقى تترص في الوقت ده عشرينات، زي ما انتم شايفين كده، 20 سنتي يعني اقصى حاجة ليه. ما ينفعش تكبر المسافات لان ده هيكون غلط وهيبوظ الكيرف معاك. اهم حاجه الشغل يتخدم صح، ياخد بقى زي ما ياخد، ان شاء الله تحط له يا باشا 50 عود، اهم حاجه الشغل يتخدم صح. طبعا اهم حاجه في الشغل ده كله هو اللوح بتاع الجبس اللي هيركب. لوح الجبس ده اهم حاجه. لوح الجبس ما ينفعش لما تيجي تركبه ان انت تشرحه، بالذات في شغل القواطيع ده. طبعا في جبس، هما بيشتغلوا بجبس، طبعا الجبس اللي عندهم بيكون مرن كده وبيلف عادي. لوح الكناوف لو احنا اشتغلنا في جنب زي كده يلف معانا، بس ممكن بقى ايه تبله، فاهم، بفوطه مبلوله كده، وتلفه بصنع مثلا تنامه على تنامه مثلا على جنب حيطه بتاع، فاهم، اللي هو ياخد الكيرف بتاع. او تيجي تقفله مثلا واتنين صناعيه شغالين كده، لو يعرفوا يلفوه بصنعه ماشي. بس انا ما رجحش شغل التشريح، لان انت لو شرحته بوظته. عايز بقى تشرحه ومفيش حل تاني غير كده وانت مستعجل والكلام ده، ممكن حضرتك تجيب حاجه اسمها السه. عود خشب سه ده بيبقى سمكته 3 مللي، او ممكن تجيب حاجه اسمها الفايبر. ده طبعا موجودين عند الجماعه اللي هم بتوع الموبيليا. الفايبر ارخص شويه، هتبتدي تحطه يا باشا في الجنب ده ويلف معاك، وبعد كده تشرح الجبس وتحطه عليه عادي وتدبس، ولا هيبقى فيه اي حاجه.